نعم، ذكرت أمام المحكمة، ذكر المتهم أمام المحكمة في الجلسة قبل الأخيرة بأنه حدد عدد يعني تاريخ الجلسة أستاذ. قبل الأخيرة إيش قد يعني؟ قبل الأخيرة يعني 15 جلسة 15. نعم، جلسة 15 3. نعم. بأنه أعطى أوامر بتجريف البساتين العائدة لأي شخص يثبت اشتراكه بإطلاق النار عليه. السؤال: هل رفعت لك أسماء هؤلاء الأشخاص ومن ثم أمر بتجريف بساتينهم أو اتخاذ اللازم بتنفيذ الأوامر فورا من قبل المسؤولين؟ ومن هي الجهة التي قامت بذلك؟ الادعاء يبدو يجتزئ نوبات، قد يكون ينسى أو لسبب من الأسباب. أنا تحدثت عن صفة رئيس الدولة اللي يعتز بيها وما زلت، مثل ما ترون عندما أسأل شو اسمك شنو عنوانك أجاوب بصفتي. ما زلت إذن مو أعتز بأنها وظيفة أنا وصلتها وأضافت لي شرف، وإنما أعتز بأن العراقيين يعطوني إياها، فعهدي أمام الله أمامهم اللي أديت به القسم يستوجب أن أحترمهم. فاحترامي بهم يقول أن المحتل لا يستطيع أن يلغي عنوان رئيس الدولة. يعني هذا باختصار. فإذا الموضوع ليس لأنه سمى صدام حسين رئيس الجمهورية، وإنما أحترم إرادة الشعب فيه. في السابق أنا صرت رئيس مجلس قيادة الثورة ورئيس الجمهورية مو بإرادة الشعب أستاذ رؤوف، وإنما بإرادة الثورة المولودة عن الإرادة الوطنية. وأنت تعرف لأنه كل الأحزاب شاركت في الحكم عام 70، فاعتبرت مسيرة جزء من المسيرة الوطنية. على أي حال، فأنا تحدثت عن صفتي كرئيس جمهورية بالضبط مثل ما قلت لا يجوز للعنوان أن يختل وقت المسؤولية، وإنما يرفع راسه بعز حتى لو انقص راسه، ويقول أنا أتحمل المسؤولية إذا كان تريدون في تصرف القانون الدستوري أن ترتبون علي مسؤولية فأنا أتحملها، وليس أعضاء مجلس قيادة الثورة فيما يعني تجريف البساتين. وإذا أكرر نفس القول وبهذه السعة وبهذه الخلفية. إذا كان تجريف البساتين في الدجيل للناس اللي جرفت بساتينهم وعوضوا واعطي لهم بعد التعويض قطع أراضي سكنية مجانا، وبعد التعويض وبعد منح الأراضي السكنية المجانية لهم أعيدت الأرض واحتفظوا بالتعويض، إذا كان في هذا جريمة طبقا للقانون، إذا كنتم تقاضون طبقا لقانون، فأنا وليس غيري، ليس أنا أولا بل أنا وليس غيري هو المسؤول عن الذي حصل في تجريف البساتين. هل كان لأنه طالما قلتوا لي، ذكرتوني أنتم، قلتوا قرار صادر من مجلس قيادة الثورة بتوقيع صدام حسين، أي شيء يحمل توقيع صدام حسين فأنا مسؤول عنه كله وليس جزءه. أي شيء من ضمنها هذا.